اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم حبايب؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل يكون بخير. رجعنا لكم بفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. فيديو خالي من الوصفات وهاي الشغلات، بس حبيت اشارككم جولة داخل محل المفروشات. هذا دائما احنا اللي نتعامل وياه يعني، وماخذين من عنده اغلب غراض البيت. مفروشاته يعني عنده شغلات حلوة. هنا تصوير ظالمهن، ما مطلع الوانهن الحقيقية. بالحقيقة هواية شغلات ألوانها فاتح وألوانها حلوة. هذا اللي قدامكم واللي هو نوعيته اللي يسموه الباندا، هذا ارتفاعه 3 أمتار. صحيح هو يعني بمساوئ وبمزايا. مساوئ مالته انه العالم يعتبروه خفيف وما يدفي، بس انا اشوف بيه مميزات هواية. اول شي يعني على اي نوع يعني ارضيات، على السيراميك والكاش وهاي الشغلات، يعني نقول احنا ما يتزحلق، ثابت بمكانه، لان ظهره بيه حبيبات هيجي يعني منثورة، فابد ما يتزحلق وما يعبر برودة ابد يعني. وخفيف يعني وقت ما نريد نغسله بسرعة ينغسل، يعني ما شلون نقول يتشلب بيه الطقعة او هاي الشغلات، ابد ما تبقى بيه. فاني عن نفسي يعني كلش حبيته، ويعني فرشت بيتي اغلبه يعني من عنده، يعني اذا من كل بيتي فرشته من عنده. وهاي هنا صعدنا للطابق الفوق، مخلي هو الطابق الأرضي خاص بالكهربائيات، هسه بالأخير أصور لكم إياه. وقسم بالمفروشات وقسم يعني بالمكاين وهاي الشغلات. وهذا الطابق الفوق باعوا حتى جايب بضاعة هسه جديدة، هسه أراويكم الفرشة اللي أخذتها من عنده. هاي هنا ديباج، هو ديباج، هو فرشة كلش حلو. هذا لونه هو رصاصي، بس طالع بالتصوير لونه عبالك سمائي، بس هو لونه رصاصي فاتح، يعني لونه وشكله كلش حلو. وهاي هنا قسم الكهربائيات، يعني كل أنواع الكهربائيات متوفرة عنده. وهسه أراويكم بعض المشتريات اللي أخذناها. السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ جيناكم مشتريات بسيطة تقريبا، يعني هاي كل شهر هذين الشغلات نشتريهن. بس هاي الشغلات لا والله يعني شفت هذه عجبتني، هذه فرشة أخذتها ب20. وهسه أراويكم مشترياتنا. هاي هنا عندنا التايت، هذا تقريبا شهري، أنا آخذ كيس من هذا، هذا سعره ب7000 دينار. أنا جربته يعني كلش زين نوعيته، بعد انتو بكيفكم. أنا لأن غسالتي عادية مو اوتوماتيك، فأفضل هاي النوعيات من التايت هو أو الطوري، يعني إذا متوفر. فهن ذن النوعيتين أنا دائما أستخدمهن. فهذا مسواق، هذا التايت شهري. تعرفون المرة من تروح للسوق فمن تشوف شغلات تاخذ هاي السوالف. هاي أخذت جواري بالأمولي لين ما يلحق عليه، دائما آخذ له يعني كل ما أروح. فهذين سعرهن 3 زواج ب1000 دينار، يعني سعرهن مناسب. وهذين هماتين يعني مالت كبار، هم أخذتهن هم 3 نفس السعر. أخذت هنا أنا كنت محتاجة لاستيك، وهاي طبعة حرارية عندي حاجة أريد أسويها بيها، هاي ب500 دينار وهذا ب1000. وهاي تعرفون دائما يعني بالشتاء نحتاج هاي الشغلات، كلش مفيدة يعني للأقدام، خصوصا اللي يعانون يعني شلون من الصدفية أو هاي الشغلات، فهاي كلش مفيدة وعملية يعني وعن تجربة. هاي ب1000 دينار. هسه نجي هنا للعطور. أنا كلش أحب هاي النوعية مالت العطر، يعني أحس نوعيتها كلش زينة، وهم يعني عطره يدوم. هذا سعره ب5000 دينار، كلش أحبه يعني. هذا أخذت واحد من هذا عطر. وهاي تعرفون هم لازم كل بيت ما يخلى من هاي الشغلات. وهذين 2 أخذتهم، الواحد على 3000، كلش هم عطرهم طيب ويعني وقت طويل يبقى. وهذا هنا بديل الزيت للشعر، كلش أحب يعني هاي النوعية من الزيوت، كلش مفيد، خصوصا اللي يعانون يعني من شعر مصبوغ أو هاي الشغلات، فهذا مفيد. هاي هنا حبيبتي خالة اجتي، هسه تشوفون تفاصيل الفيديو هذا عند براء. اشترت لي هاي حبيبتي، اخذت وحدة الها وقالت هاي هدية الك. هاي سعرها 3.5، هاي للطرشي، اشترت وحدة واخذت لي وحدة وياها. وهاي زينة للشجرة مال رأس السنة، هم كنت محتاجة بس وحدة، جبت هاي ب750. وهذا سيليكون، هذا سعره 1000 دينار. باعوا. وهذا حبيت عطره ف500 دينار جبته. هاي هنا أخذت كشمش كنت محتاجة، هذا ب1000. وهاي الطرشانة سعرها 1500. هاي كلش كافية علينا لأن مو كل احنا ناكلها. صراحة أنا هواية أخذت شغلات يعني مشتريات للبيت، بس ما صورت لكم إياه، صورت لكم الشي البسيط حتى أراويكم إياه. هاي الفرشة هذا شكلها، تجي وياها زوج مخاد. يعني صراحة أنا معاملة على هذا القماش، يعني المتر مالته ب6000 وب8000 أكو مناطق. فهاي شفتها يعني لونها حلو، ما شفت هيجي لون بي يعني، فهاي عجبني لونها فأخذت وحدة ويجي وياها. قلت لكم زوج مخاد، هاي المخاد مالتها. وهاي هي فرشة يعني سادة ما بيها شي، مجرد يعني شي عدل، هاي بس مكفوفة، وهاي مخادها. أتمنى فيديو اليوم عجبكم، وألتقيكم بفيديو جديد حبايب، مع ألف سلامة.